بسم الله الرحمن الرحيم. خوتي المغاربه، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ الحمد لله والشكر لله سبحانه الله. هو خارج الوطن وداخل الوطن، خوتي اللي في الحدود، اللي في الصحراء، كلشي لاباس، كلشي على خير، لاباس عليكم والحمد لله والشكر لله. ونبداو الحلقة ديالنا. حنا مبروك علينا هاد التنظيم ديال كاس افريقيا اللي غتنظم منا العامين، ومبروك وفرحانين، وصاحب الجلاله ان شاء الله الله يعاونو والله يسهل عليه. وهاد التنظيم هذا راه فرحانين ليه، ونقدروا ننظموا كاس العالم، نقدروا نديروا كاس العالم ماشي غير افريقيا. وحنا فرحانين وبلادنا ان شاء الله كي دايرة نوار، كلشي مصلوح، كلشي مقاد، لا تبارك الله. المدينة كي ولات، الرباط كي ولات، الارض كلها تبارك الله نوار، والطرقان والقطار عندنا راه براق، شفتو كي داير، والمدينة كيفاش تصلحات والابراج، والحمد لله رحنا فرحانين بهاد الفرحة هذه. ومغربنا زين ومغربنا شريف وعلاوي وسلالة الرسول والملك الملوك حفايد الرسول، والحمد لله. الله يعاوننا والله يسهل علينا ويكمل علينا في اي حاجة. وراه اللجنة شافت ال dossier ديالنا كيفاش داير، وشافت المغرب، فتحت ال dossier ولقاتو نقي ما فيه والو، المغرب مزيان ومصلوح وبلادنا زينة، حتى حاجة ما خاصها، كلشي الحمد لله والشكر لله. ومليكنا الله ينصرو دار الطرقان، دار كما تنقول الابراج، داير لنا كلشي، القناطر، القنطرات كيفاش دايرين، وحنا عايشين الحمد لله ومستورين والحمد لله. شوف الطريق الصحراء واكادير كيفاش ولا، ومراكش ها هو تيتصلح وتيتقاد، ومراكش راه زين، ومراكش راه زين، وما يمكنش بنادم يبقى يهضر على مراكش خايب. مراكش زين، مراكش اصيلي وزين، مراكش شريف، وما يبقاش بنادم غير يهضر. وراه مراكش شريف، والطريق الصحراء كيفاش دايرة، هذا العيون راه ولات عالمية، والعيون والطريق بوجدور والخصاص وزيد وزيد كلها والداخله وكل شيء زين الحمد لله، وكلها زينة. الصحراء والطرقان كيفاش دايرين، ان صاحب الجلاله اللي كيسيني، وصاحب الجلاله اللي مدفق الموال، عنده مدفق الموال في الصحراء وتيصلح مسكين، الله يعاونو صاحب الجلاله ملكنا، الله يخليه لينا يا ربي، والله ينصرو والله يزيد في مدادو، وكيصايب لينا. وراه شعب ماشي ساهل، شعب ولادك ويغلبوك وماشي ساهل، وكيخمم لينا اشنو يدير لينا، ومازال كيفكر اشنو يدير لشعبو. وكل الطريق الصحراء وكانت هكا داخله، وانا مشيت ليها في الماسيه وكانت هكا الصحراء تصايبت الطرقان زبدة وغاده، راه الموال كتدفك. عرفتو غير داك الزفت وداك الطرقان شحال كيتصايبوا، راه المترو راه الطريق كتصلحوا الطرقان بالثمن صحيح، الفلوس صحيحه تدفقت في الداخلة، راه الفلوس صحيحه، والطرقان والعمال والامن. وتنشكر استاذ الحموشي اللي اختار صاحب الجلاله راجل، هو كان راجل الحموشي. شكرا لك استاذ الحموشي، انا كنشكرك ان صاحب الجلاله اختارك وعرف اش يختار. وكل الحكومة الله يعاونها، والحكومة كاملة اللي خدمت وجرات وكل شيء الخاص والعام، الله يسهل عليكم مصعب والله يخرج سلابسكم على خير. وكنقول لكم زيدوا في المداد، زيدوا خدموا وكونوا مرضيين مع مالككم ومع الله، غير خدموا اللي داخل الوطن وداخل الوطن. وخوتي اللي في الحدود الله يعاونكم والله ينصر سيدنا.